يا مدير المرور العامة، يا لواء طارق، بشرفك بغيرتك، هاي لو غرامات لو مال الحزام كان مو نشرت المرور الطريق كله، بس هاي لين ما بيها استفادة. شوفوا الازدحام وين داق. مع الاسف باع على وطنكم، باع على شعبكم. العالم بالحر تخزينا قدام الدول جاية بسياراتها، ما تعرفون تسير شارع عدل، ما حد يعرف ينظمه. والله عيب بالقران، بالقران عيب، فد خزي وفشله. كافي لو غرامات وشغله بيها استفاده لكم. والله تلقى المرور منتشرين من هنا لبغداد بدراجاتهم بسياراتهم. كافي كافي، باعوا على شعبكم، باعوا على وطنكم. الى متى كل من يطبل صفح؟ كافي، رحمه للحسين.